أقبل تعال فالشوق طال والقلب سهى. واش قلت لي خصك؟ خصك مرا. نديرو فيديو كيما هذا اللي دايرينو دروك لهنايا، ومن بعد الناس تشوف، بالك كاش واحد هكذا محسن ولا يعطي لك دار ويعطي لك مرا ويزوجك. لا، انا عندي دار. ما يزوجكش؟ انا عندي دار، عندي حتى عندك المرأة. عندي، ما هي ما عنديش مرأة، قلت لك. ايه، خصك المرأة، عندك الدار وعندك كلش، خصك المرأة. ايه، شحالك في عمرك دوكا؟ اكل عادي. والله انا من قبل شفتك، بنت لي ولد 50 سنة هكذا، 53، ودوكا راك تبان 20 سنه. كي حففت مازال ما شفت روحك. بالك toujours على سلامة. صغرت بزاف. ايه. صغرت بزاف كي درت هذه la coupe. ايه، الحمد لله. وانت شحال عندك؟ الصح. زاد encore. لا، قول لي الصح، انا على بالي بلي ما جبتهاش 53، على بالي بلي ما ايه، شنو نقول لك، انا زاد 20 جونفي 48. 48. لو في دا vérifie. الله يبارك. vérifie. وين بالمنافق ربي رجعني صغير. عندك 22 ans دروك، على بالك. ربي. صافي، ان شاء الله ربي يرزقك بطونوبيل ما شاء الله. انا ماشي permis، ما ماشي permis.